طب ايه، كنت اخش فيلم ليلو وستيتش ولا اعمل ايه؟ Of the sum of our choices. This was your calling. Your destiny. I have no regret. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده وكلام في الافلام. والنهارده معانا فيلم ميشن امبوسيبل فاينل ريكونينج، الجزء الاخير من سلسله ميشن امبوسيبل. الفيلم تكمله للجزء اللي فات ودي قصته. هنا تبدا المغامره ويا ترى ايه اللي هيحصل وكل الحاجات الحلوه دي. من قبل ما الفيلم ده ينزل واحنا مدركين ان هو في مأزق، لان اولا الجزء الاخير اتقسم على جزئين ودي حدوته في الغالب بتنتهي نهايه حزينه. ثانيا ان هم في الجزء اللي فات قتلوا ريبيكا فيرجسون فحضروا نفحه الموت، فلازم في الجزء ده يقتلوا حد ويعلوا عليها لا اما يبقوا في نفس قوتها. ففي الحاله دي لا اما هيضطروا يقتلوا احد اتنين من صحابه، لا اما لوثر لا اما بنجي، لا اما هيخاطروا ويقتلوا ايثان هانت وكده يبقوا ناقشين من جيمس بوند. وبعد ما قتلوا ريبيكا فيرجسون فكده مبقاش معانا في الجزء ده غير جريس، وانا ما بحبهاش الصراحه. ده غير ان الشرير طبعا كان ذكاء اصطناعي وده ما يتعملوش جزء واحد عشان يتعمل له جزئين، فحاجه اعوذ بالله. فهيخرجوا من كل الكلام ده ازاي؟ نبدا بالايجابيات عشان مش هتطول. اولا في الاول عندك مشاهد من السلسله زي تريبيوت لكل اللي عمله ايثان هانت في تاريخه، ده بالنسبه لي احسن جزء ليا في الفيلم. تقريبا ما اتبسطتش في حته غير الحته دي للاسف يعني. ده غير عندك مخاطرات كتير مثيرة للاهتمام، مخاطرات كتير تصل لمرحلة الاستعراض والفجر، اللي هو ليه حد يعمل في نفسه كده بس. وتوم كروز جريله شويتين، مش عارف اجيبها لكم ازاي يعني. نيجي للسلبيات. الفيلم اطول من اللازم، الفيلم ما فيهوش مشاهد كتير ممتعة. انا بالنسبة لي اللي بيميز ميشن امبوسيبل عن اي حاجة تانية المغامرات ودراما الشخصيات والمتعة. مفيش اي حاجة منهم الجزء ده فيه تطويل زيادة عن اللزوم، فيه استعراضات للستانتس والحاجات الجميلة اللي احنا بنعملها دي ملهاش لازمه. فانا مش عارف ايه اللي بيحصل ده، يعني استفدت ايه؟ النهايه شبه مش نهايه اصلا، فاللي هو انت قفلت سلسله ب8 اجزاء قفله ما تعتبرش نهايه. انا مش فاهم ايه ده. ناهيك عن فكره اصلا ان الشرير يبقى روبوت. ايه ده يا جدعان؟ الشرير لازم يبقى بني ادم عشان يبقى عنده سلبيات وايجابيات، يخبط في السلبيات وايجابيات البني ادم اللي قصاده. اكشن. مش عارف اجيبها لكم ازاي. دراما، تصاعد، ايه الانيل بقى والاوكس ان السكند شرير مش مثير للاهتمام خالص. شخصيه بلاتينيوم تخبطه في الحيط يرجع لك تاني، مفيش اي تاثر، مفيش اي مشاعر، مفيش. الراجل ايه الراجل ده نقولك اوحش شرير في السلسله وجابوه تاني. سقف لي يا ابني برافو عليا والله. اي حاجه لمحنا لها في دراما الشخصيات لا اما عدينا عليها باستحياء لا اما تجاهلناها تماما بمنتهى العنجهه. يعني انا مش فاهم ايه ده وسببها ايه. احنا قعدنا نهري ونطول في حاجات ملهاش لازمه، احنا قعدنا نهري ونطول في سيكونس كامله بجد لو شلتها مش هيحصل اي حاجه. انا عايز اقول لك ان الفيلمين الجزء الاخير ده اللي اتقسم على جزئين ده، انا تقريبا حاسس ان نص الحاجات دي مش مهمه يعني. فاللي هو عملنا كده ليه؟ وده فاد ايه دراما الشخصيات؟ ومين الشخصيات اللي اتطورت في اخر فتره دي؟ مفيش. احنا زودنا وقت في الحاجات اللي مش مهمه والحاجات المهمه ما تناولناهاش خالص. ثانكس جاد. انا مراتي ما بقتش مستحمله وكل ده ولسه المصيبه الكبيره ما جاتش، فربنا يستر على اللي جاي عشان مش قادر يعني. لو عجبك الكلام دوس لايك، لو عندك رأي تاني اكتبه في الكومنتات، اشترك في القناة وشغل جرس التنبيهات عشان يجيلك كل جديد. وبص في الحلقات اللي فاتت يمكن حاجة تعجبك، وفي افلام كتير جاية هتبقى مررتنا. اشترك عشان يجيلك كل جديد. سلام.